structure algébrique. هاد les structures algébriques صراحة كيقولك montrer que هاد ما نعرفش algébrique. أنا مثلا الصراحة كنت مازال عاد كنحاول نقرا لقيت أنه وصل الوقت. C'est-à-dire l'ensemble des matrices, c'est-à-dire l'associativité du produit des matrices, la distributivité par rapport à la somme et la loi externe, ainsi que l'invisibilité des matrices. Ça fait هو دابا شرح شنو هي algébrique. La deuxième séance de ce chapitre est consacrée à l'étude de la structure algébrique de l'ensemble des matrices, c'est-à-dire la structure algébrique, l'associativité du produit des matrices, la distributivité par rapport à la somme et la loi externe, ainsi l'invisibilité des matrices. Donc, l'associativité, la distributivité par rapport à la somme et la loi externe, ainsi que l'invisibilité. Ça fait. نبداو السيريكات اللي عطيناها. اسمحوا لي السيريكات اللي عطيها عندها علاقة بهادشي. انا مازال ما طلعتش فيها. نضربو غتلال على هاد السيريكات نشوفو شنو فيها. هاد الاكاغي على بويسونس ان غنشوفوها في لابارتي الثانية ديال الدرس. دونك هنا دو زيليمون ديال ديتيرميني الماتريس ام ان كوميت افيك. المهم هادشي ديك الساعة نشوفوه حتى الوقت ديال تاتا كيبان لي. الوغ هنا 13 ديابو مشحرة نيت. دونك كيما درنا قبيله في داك في لا سوم باش كنا كنقولوا لا سوم كوميتاتيف اسوسياتيف نفس الشيء غادي نديرو. دونك بور tout appartenant à l'ensemble des matrices d'ordre NP à coefficient donc IN دابا الضرب كوميت جوست ملي كتكون ليدونتيك زعما لا ماتريس ايدونتيتي حقاش لا ماتريس ايدونتيتي ملي كنضربوا لي كوفيسيون ديالها في واحد لا ماتريس كيما ما كانت كتعطينا نفس لا ماتريس. سيتادير مثلا عندنا ماتريس 2 3 4 2 هذه سي اون ماتريس دوردر 2 ا كوفيسيون موان ار. دونك شنو هي لا ماتريس ايدونتيتي ديالها؟ راه هي 1 0 0 1. المهم قلنا لا دياغونال خصها تكون ايكال 1. دونك 1 1 ملي كنديرو الضرب ديال هاد لي زاليمون ملي كنديرو ا فوا هاد لا ماتريس هادي كتعطينا ا نيت. يعني خدموها غير بالسيلو الا بغيتو تلقاوها راه غادي تلقاوها. دونك pour tout A appartenant à هاد l'ensemble des matrices عاوتاني et pour tout B و C appartenant à واحد l'ensemble des matrices آخرين قلنا راه كما ما كتشوفوا هنا شوفوا l'ensemble ديال اش هذا الرقم هذا سي لو نومبر دو كولون. هاد الرقم هذا سي لو نومبر دو لين. وما ديجا عاطينك ان لو نومبر دو كولون ايكال لو نومبر دو لين. عاطينك بي اما انه ام ماشي بالضروره. دونك هنا كيقول لك ان ا فاكتور ديال بي بلس سي راه هي ا فوا بي بلس ا فوا سي صافي. ولكن انا ما غاديش يقولوا لي هي بي فوا ا هي بي فوا ا بلس سي فوا ا لا حقاش الضرب نو كوميت با. هذه راه ديفيرون ديال بي فوا ا بلس سي فوا ا. دونك pour tout A ou B appartenant à l'ensemble des matrices et pour tout B appartenant à l'ensemble ديال الماتريس عاوتاني هانتوما الكولون ايكال نومبر دو لين. باش كنهضروا على الضرب قلنا ا بلس بي فوا سي ايكال عاوتاني طاق كنضربوا ا فوا سي بلس بي فوا سي. عاوتاني ما خصناش نقولوا سي فوا ا بلس سي فوا بي راه اي سون ديفيرون. احنا بينا في داك ليكزامبل ديال داك الحساب عطاونا واحد ليكزامبل ان ملي قلبوهم راه ما خرجش ميم ريزولطا. دونك ردوا البال مع الضرب في لي ماتريس. pour tout A appartenant à l'ensemble et pour tout B appartenant à l'ensemble عاوتاني nombre de colonnes égal à nombre de lignes et pour tout C appartenant à l'ensemble هذا هذا شنو عاوتاني nombre ديال الكولون ديال هذا égal à nombre de lignes ديال هذا ce qui confirme اننا نقدروا نديرو B fois C. هكذا ملي كنضربوا واحد لا ماتريس فواحد لا ماتريس راه لا ماتريس اللي كتخرج لينا شنو كيكون فيها؟ كيكون النومبر دو لين ديالها راه ايكالا
égal à nombre de lignes ديال la matrice الأولى واخا. دونك داك l'exemple اللي درنا قبيلة خدينا وحدة فيها وحدة فيها 3 فيها 2 ديال لي lignes و3 ديال لي colonnes ضربناها في وحدة فيها 3 ديال لي lignes و3 ديال لي colonnes يمكن. لا ضربناها في وحدة فيها 3 ديال فيها 2 ديال لي lignes و2 ديال لي colonnes و3 ديال لي lignes. شنو عطاتنا وحدة فيها 2 ديال لي lignes و3 ديال لي colonnes دونك عطاتنا شي وحدة كتكتب عليها هاد الشكل هذا. دونك بعدا باش نكملو قلت لكم أن ب هي اللي يمكن نضربوها في C علاش حقاش nombre de lignes nombre ديال colonnes ديال هادي هو égal nombre ديال lignes ديال هادي. دونك ملي كنضربو شنو قال لنا A fois B fois C حقاش يمكن عاوتاني نضربو حتى A في B حقاش نومبر هاد B هذا هو هاد B هذا A fois B fois C égal à A fois B fois C. دونك بدلنا غير لي بارونتيز ميمكنش نقولو égal à A fois C fois B حقاش A و C أصلا ميمكنش يتضربو في بعضياتهم حقاش معندهمش nombre de lignes égal à nombre de colonnes. Pour tout A appartenant à l'ensemble des matrices, pour toute B appartenant à l'ensemble, et pour toute alpha appartenant à هذا ضربنا alpha fois A fois B هي alpha fois A le tout fois B هي alpha fois B هي plutôt A fois alpha B راه ماشي هي alpha fois B fois A عاوتاني حقاش alpha fois B fois A c'est-à-dire هي alpha fois entre parenthèses B fois A و B fois A la différence ديال A fois B. نقولوا أن باش نقلبوا جوج ديال لي ماتريس راه ما يمكنش نقلبوا جوج ديال لي ماتريس في البرودوي نضربوهم نقولوا A fois B راه différent ديال B fois A. دونك هادو سو سون هادا لي بروبريتي بالنسبة للضرب و صافي سي نورمال. واش كتسمعوا حيت ما كنسمع والو حسنا ما كتسمعي والو متعلقة غير بهاد الشي اللي درنا دابا. حسنا حسنا خرجات يمكن عاد تعاود تدخل واقيلا باش تجرب الصوت ديال الميكرو ديالها. المهم سينون لا وقع شي بروبليم قولوها ليا ما عرفتش كيف ما كان مثلا حسنا ملي قالت واش كتسمعوا شي حاجه وحبستوني قلتوا لي تسناي البنت ما كتسمعش. المهم باش على الاقل نسينوها تدخل وتخرج سميتو اللايف نسينوها ماشي مشكل ما نفوتوهاش نسينوها شويه نعرفوها واش غتدخل ولا لا. هيا حسنا صيفط لها ميساج سلام حسنا صافا. المهم حنا كنسينوك في اللايف يعني الا كنتي ناويه زعما غتدخلي وتخرجي مالا كان عندك شي بروبليم في الميكرو قوليها صافي هي دخلت سبحان الله. صافي كتسمعيني حسنا دابا حقاش انا يلاه صيفط لك ميساج في واتساب قلت لك كنت كنقول لك زعما لما كنتي عاده خرجتي وعاودتي دخلتي غادي نسينوك. بالنسبه لهادوك لي بروبريتي حسنا سو سون جوست يعني دي بروبريتي اللي انا هادو مكتوبين سي نورمال كنديرو النشر اللي انا كل مره كنت كنعاود غير واحد الحاجه كنت كنقول لكم راه ا فوا بي راه ديفيرون ديال بي فوا ا يعني ما يمكنش نقولوا هادي ايغال بي فوا ا زائد سي فوا ا ما يمكنش نقلبوهم ما يمكنش حقاش البرودوي ني با كوموتاتيف في لي ماتريس اونسومبل دي ماتريس. دونك هنا ا فاكتور ديال بي بلس سي هي ا فوا بي زائد ا فوا سي ما نقلبوهمش الجمع يعني يمكن نقلبوه ولكن هاد ا فوا بي ما يمكنش نردوها بي فوا ا. عاوتاني ملي كتكون سي هنا نضربوها هنا وهنا وما تقلبش عاوتاني سي دو ميم ا فوا بي فوا سي ايغال ا فوا بي فوا سي الاقواس